درسنا لليوم تغيير ألوان الشادو عن طريق الفوتوشوب. أول شي رح نجيب الصورة ونفتحها على برنامج الأدوب فوتوشوب. من بعد منها رح نطلع بالصورة ونشوف شو في اشياء بحاجة لتعديل، نشيل بعض الشوائب ونظبط بعض الأمور. رح أدخل على الآيلاينر، رح صلح مطرح اللاين تبع الرموش، لأني لو بتلاحظوا انه هون في عنا مشكلة بخط الايلاينر. رح اخد اداة الستامب تول وحول المود الى الداركن وحط الاوباسيتي ما يقارب 80%. خلينا نشوف سوا. رح نحول الى داركن باوباسيتي 80% ورح فوت زوم على العين ونبلش تصليح بالخط. اكيد بالضغط على اداة الستامب على زر الالت والماوس مع بعضهم رح نصلح كل شي بيختص باللاين الدارك. لو بتلاحظوا انا ما طلعت لاخر الايلاينر، لاني اخر الايلاينر كمان بدي اشيل شوي من الايلاينر كتير عريض. كمل رتوش على الايلاينر. رح اخد كمان اداة الستامب وحولها لللايتن وفوت زوم على الايلاينر واحذف شوي من الايلاينر، لاني انا بنظري الخط الايلاينر عريض بالنسبة للرسمة اللي انا حابة اعملها. في بعض المكياجات بحبوا الايلاينر عريض، بس بالنسبة للصورة يلي انا حاطتها بذهني الالوان اللي بدي ركبها هلا لا، ما بيتحمل انه يكون الايلاينر عريض. اكيد ما بننسى انه نشيل كل الشوائب الموجودة اللي بالجفن، منهم الخطوط الموجودة على الجفن المتحرك ومنهم الشعيرات يلي نازلة من الحاجب. اي شي بتحسوه زيادة بالصورة بحاجة لشيل منشيله قبل ما نركب الشادو. ما رح كمل باقي الصورة، رح اشتغل بس على الجفن. خلينا نشوف سوا كيف بدنا نقدر نغير من الألوان الموجودة هلأ بالصورة إلى ألوان شادو تانية كليا. من بعد ما خلصنا رح نعمل فلاتن ايمج للطبقات، هي عبارة عن ضغط بزر الماوس على قائمة اللاير، ننزل على فلاتن ايمج علشان نعمل دمج لللاير. بنرجع من قائمة لاير نضغط عن طريق الكيبورد كنترول جي أو بسحب الصورة إلى إشارة الزائد، وبهاي العملية بيكون فتحنا لاير جديد. على طول نحن بالشغل لازم يكون عندنا 2 لاير. هلا بنروح على مربع الألوان، نختار الألوان اللي نحن بدنا نحطها للشادو. أنا بالنسبة إلي رح أختار لون الأورانج مع لون الزهري. رح ناخد أداة البراش تول ومن قائمة لاير رح أفتح مربع حوار فاضي ورح أعبي اللون اللي أنا بدي إياه. مؤخرة الشادو رح يكون اللون الأورانج اللي هي آخر العين. من بعد ما عبيت اللون بالطريقة اللي أنا بلاقيها مناسبة، أكيد هيدا بيرجع مثل ما سبق وقلنا قصة ذوق. ناخد أداة الإيريز اللي هي المحاية وبنمحي اللون يلي نحن عبيناه بمربع الحوار الفاضي بالرسمة يلي نحن حاطينها ببالنا. أنا مثلا حاطة ببالي إنه بدي أعمل كات كريزي. خلينا نشوف كيف رح نرسمه سوا. نظفنا تحت الحاجب، من قائمة لاير رح حول مربع الحوار الفاضي من النورمال إلى الكولر ورح أفتح مربع حوار جديد كمان فاضي ورح أعبي داخله اللون الزهر. من بعد ما عبينا اللون الزهر كمان رح ننظف اللون عن طريق المحاية بالرسمة اللي نحن كمان عايزينها وحاطينها ببالنا. من بعد ما خلصنا تنظيف رح حول من النورمال كمان للكولر ورح نعمل فلاتن ايمج
لكل الطبقات الموجودة مثل ما سبق وذكرنا. من قائمة layer ننزل على كلمة flatten image وبنعمل الدمج وبنفتح طبقة جديدة. هلأ بناخد البارن تول لحتى نغمق الرسمة كمان مثل ما سبق وذكرنا بالطريقة اللي نحن بدنا نعملها وبتناسبنا. رح تلاحظوا انه انا هلا عم غمق كتير لاني من بعد التنظيف ومن بعد التمحاية رح ارجع انا احدد الرسمة بالطريقة اللي انا بلاقيها مناسبة. ما رح اتكل على التغميق الاوفر لاني اكيد رح ارجع محي ورح يخف هيدا التغميق كله. هلا اخذنا المحاية وعم نرجع بنحدد الرسمة الكات كريز بهيدا الشكل. رح نضيف داخل الجفن. صفى عنا الرسمة بهي الطريقة وعن طريق الاوباسيتي رح خفف الدارك اللي انا علمته هلا. وكمان فلاتن ايمج لاير جديد. هلا بدنا نرسم سيلكت على الجفن المتحرك كرمال نعمل سبوت لايت. باي اداة ممكن نرسم سيلكت، ممكن بالباتش تول، ممكن بالليزو تول. هلا رح نحذف الايلاينر من السيلكت. من بعدها رح نفتح لاير فاض من قائمة سيلكت فيذر ونعطي 40 بيكسلز اللي هي عبارة عن تنعيم للحواف كرمال ما يطلع محدد ومقصوص قص مثل الشفرة. هلا رح نختار اللون الأسود لأني هو اللون الوحيد يلي ممكن نحوله لرمادي إذا حولناه للكلر. ورح نعبي الملف الفاضي. عبينا الملف الفاضي باللون الأسود وحولناه من النورمال لكلر. وهلا رح نشيل السيلكت وإذا بتلاحظوا صار عنا اللون الرمادي. هلا بنخفف الأوباسيتي لوقت ما نلاقيه مناسب لنا للشغل. كمان فلاتن ايمج. رح ناخد مرة تانية أداة البارن تول ونغمق كل المساحة اللي انتو شايفينها. هلا نحن اشتغلنا عليها وبرجع بعدين بحدد الايلاينر بالطريقة المناسبة. هلا يمكن رح تشوفوا انه التحديد صار اوفر بالبارن تول. ما رح يضل هيك لاني رح ناخد أداة الإريز تول المحاية ورح ننظف اللاير الفوقاني. كرمال هيك انا عطول اقول الشغل على 2 لاير كرمال وقت نخربط باللاير الفوقاني يكون في عنا لاير تاني تحته. من اول هاردنس شوي ومنمحي بطريقة بروفيشنال ما يكون مخبص تخبيص ما يكون مقطش. نحن هلا عم نغمق اللاين تبع الرموش مع الايلاينر. كمان من قائمة لاير رح نخفف الاوباسيتي. رح نعمل فلاتن ايمج. هلا رح نعمل سيلكت جديد. من بعد ما رسمنا السيلكت رح نفوت على قائمة سيلكت موديفاي فيذر ورح نعطيها 50 لتنعيم الحواف. رح ندخل على قائمة image adjustment exposure ورح نقوي الاكسبوجر فيها كرمال يعطي سبوت لايت. بهي الطريقة عم نفتح الاكسبوجر. اذا لقيتوا السبوت لايت اوفر واسع على جفن العين المتحرك بنقدر نختصر منه عن طريق أداة المحاية ونمحي الأطراف لوقت ما يصير مناسب بهذا الشكل. رح نعمل فلاتن ايمج لاير جديد. رح ناخد أداة البرش تول الميكسر برش تول كرمال نعمل عملية الدمج بين الألوان. بهاي الطريقة رح ندمج وننظف بنفس الوقت. شو في اشياء بالجفن مش مرتبة رح نرتبها. يعني اذا بتلاحظوا حتى الحاجب رسمته صلحت بأداة الميكسر وحتى الايلاينر زبطنا الخط. عملية دمج الألوان هي عملية جدا مهمة كرمال ما يبين انه هيدا شغل كمبيوتر، بل على العكس رح يبين شغل
حقيقي 100% واحترافي 100%. وأكيد من بعد ما منخلص عملية الميكسر منشوف قبل وبعد، ومطرح ما بتلاقوا بعد بده بتزيدوا عليه. من بعد ما خلصنا إذا لقيتوا عملية الدمج كانت اوفر قوية بتروحوا على الأوباسيتي وبتخففوا كمية الدمج. أنا خففت لل50% حسيتها مناسبة. هلا رح نعمل فلاتن ايمج ولاير جديد. بدنا نعطي شاربنس للجفن. من بعد ما فتحنا لاير جديد بنروح على قائمة فلتر، نضغط على other high pass. الهاي باس هو عبارة عن مسامات جديدة للبشرة، بنعطيها 2.0 2.0 وبنحط اوكي. بنرجع قائمة لاير بنحول من النورمال الى الفيفايد لايت. لو بتلاحظوا قبل وبعد صفى فيه لمعة ومسامات اكتر. رح نعطي فلاتن ايمج ولاير جديد وبنطلع على قائمة فلتر مرة تانية، كاميرا رو فلتر. ومن هون رح يكون التعديل النهائي للمسامات والألوان وكل شيء. رح أدخل على بيزك، أسحب الهايلايت شوي وأعطي شادو كمان شوي وقوي الوايت، ورح أعطي شوية تكتشر 5%، والفيبرانس رح قويه 10%. رح أعطي شوية شاربن. وهلأ إذا بتلاحظوا الصورة قبل وبعد خلينا نشوفها مع بعض. هاي before and after. خلينا نبعد شوي لنشوف البيفور وافتر. هاي بيفور وهيدا افتر. وهيك نحن بيكون غيرنا الشادو عن طريق الفوتوشوب بطريقة احترافية وبطريقة طبيعية 100%. لهون بتكون خلصت حلقة اليوم بالنسبة لدرس تعليم الفوتوشوب، تغيير شادو العين عن طريق الفوتوشوب. وأي أسئلة جديدة تخطر على بالكم بتمنى تضيفوها بالتعليقات، وأنا رح رد على كل أسئلتكم بالحلقة الجاية.